وسط صمت ليل بهيم أغرق في عزلة لا تنتهي، أسبح مع أحلامي في الفراغ أنسج خيوطا من أمل من ضياء القمر المعلق فوق رأسي، عوالما من خيال وسط صمت ليل بهيم أغرق في عزلة لا تنتهي، أسبح مع أحلامي في الفراغ أنسج خيوطا من أمل من ضياء القمر المعلق فوق رأسي، عوالم من خيال أتفن فيها أحساني وأشجاني هروبا من عيون معاوية ورهبة المكان، في سرادي بمخيلتي أهوي يعتصرني ألم الحروف وشظايا الكلمات، في المتاهة أجدد بخيالي تحجر الزمن وتوقفت عقاربه للرطوبة أسلمني وسهادي الليالي، وسط صمت صخري أدخن وأشطر الأسى تغازلني عيون القمر المعلق بين أغصان السماء. كتابة على جدران المنزل منتصيا ظلي أسبح في حفل ألغام، ريح عاتية دحرجتني إلى ظل هذا المكان بين أمواج ليل كان كل شيء خارقا في الصمت، عالم يلفه صمت القبور إلا من آهات النزلاء تكسر صمت المكان، أعوام تتوقف عقارب الزمن تتساقط أجزاء كحبات حصى من رحم لا زمن، تتدحرج من المكان إلى اللامكان جارفة مع أحلام وكل أشياء العالم، في أي يوم نحن وكم الساعة تشرق الشمس يتوارى القمر خلف كل المكان، يعود القمر تتوعد الشمس في كبد السماء، وأنا خلف نتوءات السنين أصارع الخوف في داخلي أبحث عن كلمات أدفن فيها أحزاني، في الآهات ضاعت بسمتي وظلي تلاشى في عتمة المكان، أفرغت خزان دمعي كله وأنا مقيد إلى شمعتان، أضيف توقيعي إلى خربشات تملأ جدران المكان، مدخلا بالجراح أنغمس في تعاستي تائها تذكر جاهلي الأشجان، حتى في نفو تناثر ماله وتهاوى أمام غرفة الجلاد بمفتاح خشن ينثر على الشباك، كالنعام تنظر صنافق جماعي يأمرنا أن نصمت كصمت قبورنا، وإذا فقدنا طرف لساني حياتي أصبحت معدودة دقائق وثواني بطني وجلابي يأمرني كأظافر قبري وحده يحضر جنازتي يقرأ وصيتي.